صراحه راه عاد ارتحيت باللي ركبنا الاولى، شي حاجه صعيبه في المونتاج ديالها، راه ساهل. من بعد ما ركبنا الكاميرا الطاقه الشمسيه الاولى عند مهدي التقني الفلاحي، جينا اليوم وجبنا ليه الكاميرا الثانيه ان شاء الله باش نركبوها ليه عند العرصه وعند البير. والكاميرا راه كما كتعرفوا ديما خدامه بالطاقه الشمسيه، جوج لوحات الطاقه الشمسيه وغير كارت سيم، يعني فين ما كانت غتدخل ضرب طليله بالتليفون شوف كل شيء وانت مرتاح وهاني مع راسك. صراحه راه عاد ارتحيت باللي ركبنا الاولى، نقدر نشوف شغلي من الدار ليل ونهار. يلا دابا ندوزو ان شاء الله للتركيب ديالها ان شاء الله باذن الله. وبالنسبه للتركيب ديال الكاميرا فراه هو سهل جدا، يعني ما يحتاج لا معلم لا والو، غتحتاج غير طرنوفيس صافي. واحد عادي ماشي معلم ولا يقدر مولا انسان عادي يركبها بوحدو. والكابل ديال الطاقه الشمسيه حتى هو راه طويل، اللي يبغي شي واحد يدير الطاقه الشمسيه بعيده. صراحه الاخوار ماشي شي حاجه صعيبه في المونتاج ديالها، راه ساهل. بالنسبه كيفاش تخدم بها مع التليفون، كتحمل هذا التطبيق في 380 برو وكتسكاني الكود ديال الكاميرا. حنا غنشوفوك دابا مباشره، دابا نوريكو على الزائد ونمشيو نسكانيو الكاميرا. شال امور سهله وبسيطه صافي. ها الكاميرا ديالنا كونيكتي دابا. ها هي السي المهدي من بعد ما ركبنا الكاميرا ديالنا، ها هي كيفاش جات كما كتشوفها تبارك الله، هي مهيبه. وهذا الشيء كامل كتشوفوا غير من التليفون من هنايا مزيان. الله على الوضوح صراحه. ها هي كلشي البقعه عندك كامله مشدوده، راه اي واحد يدخل لهاد لازون عندك هنا غادي تغوت عليه الكاميرا، صيفط لك ثاني ميساج في التليفون. واللي بغى الكاميرا بحال السي مهدي يدوز الطلب ديالو في الموقع ولا يتواصل معنا عبر الواتساب ولا يجي عندنا حتى المحل في حي القدس البرنوسي في مدينه الدار البيضاء.